بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نشكر كل متابعينا. L'équipe، سامحونا كثرنا عليكم وتعبناكم، كل مرة نديرو لكم فيديو. حنا tellement كاين عندنا جديد كل تا يوم، نحبكم تشاركوني فيه. L'équipe، تبعونا مليح في هذا الفيديو، كاين بزاف جديد. راح نعرضوا عليكم الهواتف الجديدة والهواتف المستعمله، ودخلنا arrivage باهي في les tablettes. هكذا l'équipe، اي استفسار للتبادل، كاين بزاف les clients حابين يديروا l'échange. L'équipe، من فضلكم اللي حاب يدير échange يجي للمحل. كاين بزاف اتصلوا بينا échange كيف نديرو. من الافضل ال client يجي عندنا للمحل، نشوفوا التليفون تاعو ونبدلوا له ويدي واش يحب. الياس، شوف معايا، اول حاجة راح نسبقوا فيها، راح نسبقوا في les tablettes. دخلونا بزاف les modèles واسعار جديده. اول طابلت نسبقوا فيها هي هذه سيديا، روعه ما شاء الله، جبناها جديدة كما راكم تشوفوا. هذه طابلات معها ال pochette تاعها، ال clavier يتحط هكذا، معاها l'accessoire كامل. قد ما الياس بالي client يشوفوه كامل. مثلا يجي معاها souris تخدم بها، يجي معاها barre، chargeur، ساعه، يجي معاها كلش. السعر تاعها هاي الحاجة الاولى، تكونيكتي بالويفي وتكونيكتي ب la puce. شحال السومه نتاعها؟ سعر باطل، 1850. شوف ربي يبارك. زيدوا يشوفوها مليح. هذا ال clavier تحب تنحيه، هاي الطابلات نتاعك هاي، ومعاها ال pochette تاعها كيما راكم تشوفوا. Voilà، باش ما نطولش عليكم وما ناخذوش وقت بزاف. Tab A8 جبناها بالسومه الجديده. هذه في السامسونج original روعه، عندنا فيها la couleur وكاينه ثاني في ال rose. Couleur تاعها هذه جبناها جديدة غير اليوم برك. وين اللي حليناها الياس؟ هذه هي ها. كاينه ثاني فيها l'équipe، هذه تركب فيها la puce 4G، فيها 32 جيجا و la RAM 3. هاهي deuxième couleur تاعها ما شاء الله. شحال السومه تاعها؟ هذه كانت تفوت 4 ملايين و800، جبناها بال prix جديد. شحال راهي؟ 4 ملايين و150 الف. سجل عندك، طابلات 4 ملايين و150 الف كيما راك تشوف. باش ما نطولوش عليكم، عندنا سيديا، حوس على tablette moins chère ثاني مقبولة جدا، تركب فيها la puce. السعر تاعها ثاني هايل اللي هو 1300، 1250. اشوف فيها les couleurs، فيها rose، فيها noir، فيها silver، ما شاء الله، ويجي معها قشها كامل كيما الاخر. Tab يحوس على ثاني طابلات ثاني مليحة في السامسونج 32 جيجا. هذه نقصت في السعر تاعها، كنا نبيع فيها حتى 2980، شحال راهي؟ 2650. يحوس ثاني طابلات حاجة مليحه، هذه دخلتنا كابا، عيطوا لها Tab S3 écran AMOLED ما شاء الله. هذه في جديد تفوت 4 ملايين و800، شحال رانا حاطينها؟ 2900، وتجي فيها la puce، فيها ال 4G وتكونيكسي بالويفي وكلش. و l'équipe، هذو كامل عندنا l'accessoire تاعهم، les glaces و anti-choc، كاين كلش. L'affaire الشابة اليوم S23 سامسونج راح يهبلنا، كل مرة يتحفنا بهاتف جديد، كل سمانة يدخل تليفون جديد. S23 FE كنا نبيعو فيه حتى ل 13 مليون و500، جبناه بسعر اكثر من رائع. شوف ربي يبارك في شموس، جودة في التصنيع. هذا جديد coffret كما راكم تشوفوا بال boîte نتاعو، 128، la RAM 12. Voilà حبة ما شاء الله دخلتنا بسومة هايلة. دخلوني غير زوج حبات، جابهم السيد كابا، حكمناهم عليه. Deux puces original européen فيتنام كما راكم تشوفوا. Voilà السعر نتاعو اكثر من رائع. شحال؟ 9 ملايين و800. سجل عندك. الجماعة اللي سقساتنا على الفيفو، فيفو V29 e، هذا تليفون قوه، مواصفات عالميه، عندنا فيه deux couleurs، راه متوفر عندنا كما راكم تشوفوا. عندنا فيه هذا. في ال vert bouteille، وكاينه في هاد la couleur 256 la RAM 8، وجبناه بالسعر الجديد اللي هو 4 ملايين، 4 ملايين و590. سجل عندك. voilà، معليش نحطهم هكذا من بعد ونعدلوهم. Vivo Y 02 T كان مش متوفر، دخلنا غير اليوم، سومة هايلة ثاني اللي هي 1950، 64 giga la RAM 4. عشاق ال Oppo Reno 8 راه متوفر، هذا من اكثر ما يبيع عندنا في 2023، مازال كاين، مازالوا يطلبوا فيه les clients. دخل بسومه جديدة اللي هي 4 ملايين و500، كان يفوت 6 ملايين و200 bien sûr. وتلك الايام. l'affaire وين راهي ثاني؟ راهي اليوم في A2M، دخل جديد، جبناه غير اليوم برك في ال Oppo toujours، 128 la RAM 6، تليفون هايل. عندنا فيه deux couleurs، فيه هكذا gris souris وفيه deuxième couleur ثاني هكذا باهية هذه بزاف كيما راكم تشوف. شحال السومه تاعو؟ 128 و la RAM 6 و 5G، accessoires ثاني كامل يجي معاه، سومه هايلة 28 190. ال A18 اللي حاول تيري على تليفون في ال moyen كاع، اها ما شاء الله، هذا 64 giga و la RAM 4، شحال؟ 25 190. C53، الناس كل تسقسي عليه، هذا محبوب، فيه les couleurs اللي هي noir وفيه deuxième couleur تاعو اللي هي ال gold، راه متوفر عندنا ودخلنا بال prix جديد اللي هو 3 ملايين و40 الف. كما عندك توضح. ال vert، فيه ال noir وال vert باك، ال gold non. في الوقت الحاضر فيه ال noir وال vert. وال vert. très très bien، معليش بعد الغدوه يقدر يزيد يدخل ثاني ال gold. voilà، الناس اللي حابة دير طلب على هاتف للتوصيل ولا يتصلوا بينا، ما كانش مشكل، نبعثوه لهم مع ياليدين، 24 ساعة يكون عندك التليفون. voilà، اتصلوا بينا، مرحبا بكم. Realme 11 الاكثر مبيع عندنا، دائما دائما يسقسيو عليه les clients، دائما حنا نديروه 256 la RAM 8، فيه les couleurs، فيه في ال gold، فيه في ال noir، راهو متوفر عندنا، راهو 3900. ندور شوية لل Redmi، عندنا بزاف ما هضرناش عليه. 13C راهو هايل، couleur باهيه كما راكم تشوفوا، فيه في ال noir، فيه ال vert، فيه 128 و la RAM 6 كما راكم تشوفوا، 50 mégapixels، batterie 5000، هاتف جد مقبول، السعر تاعو ثاني هايل اللي هو 2790، كان يفوت 3 ملايين و200، اليوم دخلنا بسومه جديده. l'équipe تبعونا مليح، راح نوري لكم واحد تليفون اكثر من رائع. هذا جبناه عندنا واحد 6 شهور، غاب لفترة معينه، دخل اليوم، عندنا فيه deux couleurs. هذا تليفون واسمه A1 Pro، تليفون بزاف باهي، 128 la RAM 8، 5G، écran Edge، batterie تاعو باهيه، l'appareil photo تاعو ثاني ما شاء الله، سومه هايله. شحال A1 Pro؟ 4 ملايين و400. هذا كان يفوت 6 ملايين نهار دخل، اليوم دخلنا بسومه جديده. فيه نقدروا نقولوا عليه bleu، نقدروا نقولوا عليه silver، تبدل la couleur نتاعو، فيه في ال blanc وفيه في ال noir ثاني. لكل طلب اتصلوا بنا، مرحبا بكم. روحوا شوية لل Samsung. Samsung، عندنا Samsung A15 2024. هذا تليفون هضرت لكم عليه على في 256 la RAM 8، اليوم دخل في 128 la RAM 6، تليفون تحفة ثاني باهي ب les couleurs كما راكم تشوفوا، راه متوفر عندنا ودخلنا بسومه جديده. هذا كي دخل ب 4 ملايين و200، دوكا نقص في السعر نتاعو. شحال؟ 3 ملايين و590، سومه جديدة نتاعو. هذا الهاتف درت الفيديو عليه عندي يومين. l'équipe اتفرجوا هذا الفيديو، زيدوا شوفوا اللي قبلو ثاني. انا تكلمنا على الهواتف اللي اقل من 2 ملايين، هذا راه الاكثر مبيع عندنا، راه داير ضجه. فيه les couleurs، فيه noir، فيه ال gold وفيه شوية الياس vert، فيه ال vert. يعطيك الصحه، راه متوفر وعندنا بقوة و quantité، ال détail، جمله، هذو ثاني كامل كاين، gros، détail، للتوصيل كاين كلش. هنا راكم في الدار الكبيرة باختصار، مرحبا بالجميع. A38 تكلمنا عليه، ظنوا نهضروا عليه هذا. برك نقص في السعر نتاعو، درناه 2790، كان يفوت 3 ملايين و200. باش ما نطولوش عليكم ونختصروا، كلش راهو كاين كما راكم تشوفوا: A 58، A 78، A 04 E، C 11، C 25 Y، C 67 في 256 و 128، C 51، V 30، Realme 10، 11 Pro Plus، C 30 S. كما راكم تشوفوا، زيد وري لهم بنيها في ال Redmi Note 12، Redmi 10، Redmi 12، 9 A. L'équipe، كل مرة نتكلموا لكم على 9 10 les références. زيد وري لهم ثاني منها في ال Samsung. Samsung، اسمح دقيقة الياس، ال M 14 مازال بهذيك la promotion نتاع 3240، هاتف اكثر من رائع، 128 6 و 5 G، 3240. A 05 تكلمنا عليه السمانه اللي فاتت، لا لا، استغفر الله، عندنا يومين اللي هضرنا عليه، راهو 2260. Voilà، ال F 13 نقص ثاني في السعر تاعو، مازال ما درنالوش le prix، هذا راح يكون واحد 23 100 هكذا واش هكذا. A 14 راهو كاين، A 34، A 05 S، كلش راهو كاين. الياس، باش ما نطولوش على les clients تاعنا، نوريو لهم les téléphones occasion. كيما راكم تشوفوا، اروح ليا من الياس، هذه فيترينا تاع الهواتف المستعمله، كاين كلش. اللي حاب ال iPhone كاين، اللي حاب سامسونج كاين، و les marques الاخرين كاين. اروح ليا من الياس، عندنا في 11 Pro Max، batterie تاعهم ما شاء الله فوق 90. عندنا في 13 Pro Max، جبناه غير اليوم هذا، 128 بال boîte تاعو، 87 ال batterie تاعو. iPhone 12 Pro Max، 13 Pro، وال iPhone 12 بال boîte تاعو، حبات نظاف ما شاء الله، تشيكيناهم، فيريفيناهم، ما شاء الله، ال client يدي بال garantie. شوف ليا من الياس في ال Samsung S 22 Ultra، في 128 la RAM 8 وفي 256 la RAM 12، S 10 5 G 512. دخلتنا هذه الحبه، ربي يبارك ما شاء الله. S 20 Plus presque جديده، مشى بها ال client يا ربي سمانه، بال boîte نتاعها. S 23 Ultra كيما راكم تشوفوا، Reno 8 Pro، ال dix T عندنا فيها سومه اكثر من رائعه. شحال؟ 6900، 256 la RAM 16. عندنا ال Honor، عندنا C 31، يحوس على تليفون moins cher، A 93، Reno 8 T، S 21 Ultra. وعندنا ثاني في l'occasion Tab A 7 Lite 23. L'équipe، اي طالب اتصلوا بنا، اي استفسار اتصلوا بنا، ومرحبا بالجميع. ونشكر التعليقات الايجابيه، كي تقولوا لنا هكذا راكم تشجعوا فينا باش نقدموا المزيد. ربي يجازيكم خير والله يوفق الجميع. السلام عليكم.